حنا الهدف نتاعنا من المشاركات في هذا المعرض ان نحطوا، enfin on expose les produits نتاعنا باش نفيداليزيو les clients تاعنا، déjà les des clients، ونعرفوا الزبائن ولا الزوار تاع هذا المعرض انه ايريس متواجدة و la gamme تاع ايريس. محبين العلامة نتاعنا نمكنوهم من انه يقتنيوا المنتوج تاعنا. وسينا انخفاضات في الاسعار على toute la gamme exposée à des prix remisés. La remise, ça varie, mais jusqu'à 46%, allant jusqu'à 46% de taux de remise. Donc c'est une remise très intéressante.